بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه فتاب عليه فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا منها جميعا قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فمن تبع هداي فمن تبع هداي فلا خوف عليهم فلا خوف عليهم فلا خوف عليهم